بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ادخل على أهل القبور السرور. اللهم أغنى كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل غريان. اللهم اغفر دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشف كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اغفر عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء